برضه. فقلت الشاطبي خطف قلبي، والشاطبي الحقيقة عالم لم يأخذ حقه من التبجيل والاحترام الحقيقة، كعادة علماء المغاربة. يعني المغاربة سبحان الله، المغرب كأنه مأخوذ من الغروب، والشرق من الشروق. اللي عايز يتشهر يجي الشرق. يعني ابن عبد البر ما تشهرش إلا ما جه الشرق، أبو الوليد الباجي ما تشهرش إلا ما جه الشرق، ابن حزم يعني اتدفن لأنه فضل هناك، ما خرجش من المغرب. حتى معلش أنا يعني ربما أخذ دقيقة زيادة، ابن حزم نفسه عبر عن المسألة دي، إن علماء المغرب مهضوم حقهم. يعني المغرب مثلا مليان علماء أفاضل وأجلاء، لكن مش معروفين لنا، لا معروفين لا أسمائهم ولا مصنفاتهم، بخلاف إحنا معروفين للمغاربة. حتى بكل أسف يعني في الفن والرقص والكلام ده، تفضل مغمورة ببلدها وبتغني مش معروفة وترقص مش معروفة، أول ما تيجي المشرق على طول نجمها إيه يسطع. محمد رشيد رضا جاء المشرق مثلا اتشهر، وهكذا يعني. فابن حزم لما لقى الدنيا كده أنشد وكان شاعرا فحلا. بيقول إيه بقى في القصة دي؟ بيقول أنا الشمس في جو العلوم منيرة، لكن عيبي أن مطلعي الغرب، ولو أنني من جانب الشرق طالع لجد على ما ضاع من ذكري النهب، ولي نحو أكناف العراق صبابة، ولا غرو أن يستوحش الكلف الصب، فإن ينزل الرحمن رحلي بينهم هنالك، فحينئذ يبدو التأسف والكرب، هنالك يدرى أن للبعد قصة، وأن كساد العلم آفته القرب. عايز يقول أنا مغمور، فأنا عايز أقول أبو إسحاق الشاطبي أثر جدا في منهج العلم، بالذات لما قرأت له الموافقات بعد كده الكنيتين